une séquence pour les élèves. Le cours d'aujourd'hui, c'est la une séquence 1. La lecture. L'objectif de cette cours, c'est reconnaître l'organisation de la une. نشوفوا لو سيبور هو اللي عندنا لو جورنال، ولكن قبل ذلك نحاولوا اننا نشوفوا العنوان ونشوفوا باش كيذكرنا. لا اون ملي كتحيدوا هاد الفيميناه او لا، لان كيف ما كتعرفوا لا داخله من ضمن الفيميناه، يعني كتقال المؤنث. وايضا ملي تنقولوا لا كنزيدوا واحد الاو. هنا عندنا رقم واحد اللي كنسميوه وهنايا رديناها لا اون باش كنسميوها الصفحه الاولى، يعني باش رجعت مؤنث. دائما ملي تشوفوا لا اون تذكروا حرف رقم واحد اللي هو هو اللي كيعطينا الصفحه الاولى ديال الجريده. دونك لو جورنال كيكون فيه نشوفوا شنو كنشوفوا في هاد لو جورنال. يعني غنستخرجوا بعض الملاحظات، نديروا بحال واحد لوبسيرف. عندنا لا دات اللي هو جودي 5 افريل 2012. نتمنى ان تكونوا كتشوفوا. الا ما كانش كيبان لكم ايضا راه كاين حتى اذا عندكم ليفر يمكن لكم تتبعوا معايا ايضا. كيف ما كتشوفوا هذه هي لا دات. دونك عندنا ايضا واحد التكست اون غرا اللي هو سميتو مون كوتيديان. مون كوتيديان هو الاسم ديال لو جورنال، يعني كاين مون كوتيديان، كاين لو موند، كاين بزاف ديال الاشياء. ايضا عندنا اللي واحد تكست اللي هو اون غرا ايضا، ولكن تيكون صغر من اسم ديال الجريده شي شويه. يعني سميت لو تيتر ديال هاد لو جورنال دي زونفون او ترافاي دون دي شامب دو كاكاو، يعني الاطفال يعملون في دي شامب دو كاكاو، يعني العمل ديال الاطفال. عارفين الموضوع الاساسي ديال الاطفال لان الشغل ديالهم اطفال قصيرين. المهم هنا غير واحد التوضيحات اللي هي صغيره. ايضا عندنا لو بري ديال هاد لو جورنال، يعني ضروري تيكون واحد الثمن ديال الجريده. ايضا عندنا لادريس ايميل، ولا عندنا ايضا ادريس اللي هي عاديه. عندنا ايضا مجموعه من الكتابات اللي كتضم لو جورنال. الصفحه الاولى كيف ما كتشوفوا هي هذه كتكون مكتوبه فيها لو تكست. عاد ملي كتفتح الصفحه الثانيه كيبان لك شنو مكتوب، مثلا الموضوع الاساسي على اشتغال الاطفال او اشتغال الاطفال القصيرين. المهم بعد ما شفنا بعض هاد الملاحظات نحاولوا اننا نستخرجوا من هاد لو طابلون. غادي نخدموا هاد لو طابلون اللي كيف ما كتشوفوا عندنا j'observe et je découvre. j'observe les questions ديال هاد لو طابلون. عندنا j'observe et je découvre. j'observe attentivement le document précédent et je réponds aux questions. يعني غادي نشوفوا هاد الجريده لو جورنال اللي كيف ما كتشوفوا قدامكم. غادي نستخرجوا منه بعض العناصر غادي نملؤوا بها هاد الجدول او لو طابلون. عندنا لو نوم دو جورنال. لو نوم دو جورنال هو اللي كيف ما كتشوفوا قدامكم لو تكست اللي مكتوب اون غرا اللي هو سميتو مون كوتيديان. كاين لو موند، كاين مجموعه من الاسماء، ولكن عندنا في هذا لو جورنال سميتو مون كوتيديان هو اللي مكتوب اون غرا بلو كولور نوار. عندنا سا دات دو باريسيون. لا دات ديال هذا لو جورنال هو جودي 5 افريل 2012. هذا هو لا دات ديال هاد لو جورنال. ضروري كتكون عندنا لا دات، لان ملي كتبغي تشري واحد الجورنال ميمكنش ما تعرفش ان لا دات تقدر تكون ديال البارح وانت باغي جريده ديال اليوم، كاين ديال البارح انت باغي جريده ديال البارح. المهم على حسب الاختيارات، ولكن ضروري كتكون مكتوبه لا دات باش تعرف هاد الجريده امتى تنشرات. دونك عندنا ايضا سون ادريس او سون ايميل. حنا عندنا في هاد لا اون او لو جورنال عندنا الايميل اللي هو 3 دبل في. الايميل دائما كيبدا ب 3 دبل في. غادي نحاول نبينها لكم 3 دبل في playspress.fr. هذا هو سون ايميل ديال لو جورنال. عندنا ايضا سون بري، ثمن او ثمن شراء هذه الجريده او الثمن ديال هذه الجريده اللي كيف ما كتشوفوا 0.48 اورو. هذا هو الثمن ديال هذا لو جورنال. دائما كيكون عندنا واحد الثمن معين باش كنشريو هاد لو جورنال. Deuxième question, quelle est à ton avis la place de cette plage dans
dans le journal au début, au milieu ou à la fin. دونك غادي نحاول نفسر لكم اي جوستيف لا ريبونس. دونك غادي نحاول نفسر لكم باللغه العربيه باش نفهمكم اكثر. هاد لو جورنال باين غير من العنوان ديالو كيف ما كتشوفوا هو لا اون باينه. دونك هاد لا بلاص ديال هاد الجورنال او ديبي. علاش قلنا له او ديبي؟ كيف ما فسرنا او ديبي يعني الدلائل، عندنا لا دات، عندنا لو بري، عندنا لو نوم دو جورنال، عندنا الايميل. هاد العناصر كامله كتواجد فقط في المقدمه او ديبي دو جورنال. دونك هادو هو الدلائل يعني لا جوستيف دو لا ريبونس، ان عندنا لا دات، هذا لو نوم دو جورنال اي ادريس ايميل، عندنا حتى لو بري، عندنا البيريوديسيتي، عندنا مجموعه من الاشياء اللي كدل. ايضا حتى العنوان راه دليل رئيسي بين غير من لا اون. كيف ما قلت لكم لا اون بدلوها، حاولوا انكم تبدلوها وغادي تعرفوها بان يعني هي الصفحه الاولى. دونك غادي نشوفوا جو ديكوفر je construire le son. Première question, de quel élément se compose cette page? عندنا أيضا غادي نشوفوا نجاوبوا على هذا السؤال. ليليمون يعني غنجاوبوا على هذا السؤال فقط لأن هذا هو السؤال الأساسي في هذا الدرس اللي غادي نحاولوا أننا نستخرجوا منه. دونك عندنا لي زيليمون ديال هذا لو جورنال. عندنا أول شيء اللي هو لي تيتر. on y trouve les titres. عندنا le sommaire des articles de fond. عندنا أيضا المونشيت، عندنا l'éditorial، عندنا périodicité، عندنا le prix، عندنا la date de parution، عندنا أيضا son adresse أو son email. هادو هما les éléments ديال le journal ديال la une عفوا. دونك هادو هما العناصر الاساسيه. ايضا غادي نتعرفوا المعنى ديال لا اون بملخص بسيط، 3 كلمات فقط. لا اون اي لا بروميير باج دان جورنال. دونك سهل بزاف التعريف ديال لا اون. لا اون اي لا بروميير باج دان جورنال. والان وصلنا للنهايه ديال هاد الفقره. نتمنى ان هذا الدرس فادكم اكثر، ونشوفوا الدرس القادم اللي غادي يكون عندنا في لونغ اي كومونيكاسيون. غادي نتعرفوا اكثر على العناصر ديال الجريده وايضا حتى التعاريف ديالهم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.